يا مساء الفل يا شباب، عاملين ايه؟ طمنوني عليكم. تعالوا بقى نطلع نشتغل. تمام، بس نروح نغسل العربية الأول عشان اليومين اللي فاتوا كان في مطرة والعربية لا بأس عليها. تمام. النهاردة هطلع أعمل لكم فيديو بإذن الله عن شغل بعد زيادة البنزين. هنقارن بقى الشغل ما بين قبل زيادة البنزين وما بين بعد زيادة البنزين. هنعرف نعلي الكيلومتر اخر اليوم عن 10 جنيه شغلنا، ولا هيبقى 10 ولا هيبقى اقل، الله اعلم. طب هل الجو هيبقى شادد ولا لا؟ يا مسهل. اهم حاجة ايه؟ نروح نغسل السيارة. يلا بينا. الله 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 الله. ده المغسلة فل. اوبا. يا جد، صباح الفل. اه مساء الفل ولا ايه؟ ايه؟ عايزين نغسل شويه كده. لا ما تهزرش، انا هطلع اشتغل. ايه مالها الدنيا؟ انا بره بس. طيب. انه السيزون يا جدعان. بصوا، ممكن اعملها انا بميه وفوطه وخلاص. تمام، عشان اطلع اشتغل. طب اعمل ايه؟ ما أصل لسه معانا عربيتين وتعالى كمان شويه والكلام ده، والباشا التاني قافل. فهشوف بقى لو العربيه اتغسلت ولا اعملها انا بايدي. العربيه بايظه خالص من بره. ممكن اديها ايه شويه ميه وكده واغسلها انا. هشوف. انا بقول حلو كده، اطلع اشتغل بيها كده. نضفت نص العربيه بس. من هنا نضف. تمام. بس لسه فاضل النص التاني. بص الفرق بقى من الجنب ده للجنب ده. يا نهار احوس يا جدعان. اهو ده عيب بقى ان العربيه مبقاش عليها غطا. تنزل تلاقي عربيتك كده. ده انا يوم ما الدنيا بتبقى بتمطر ما عمري ما شفتها بالمنظر ده. يلا يا قوي. يا مسهل. تعالوا بقى ايه نفتح اونلاين. العربيه بهدلتني في غسيل العربيه. وادينا وفرنا 70 جنيه، 60 جنيه اللي هي الغسله، وال 10 جنيه اللي هي الشاي. يلا. انا مش فارق معايا ال 60 جنيه ولا ال 70 جنيه، بس انا فارق معايا الوقت. عايز اطلع اشتغل. اما نشوف بقى نعمل ايه النهارده، والسعر الكيلو هيبقى بكام، والدنيا هتبقى عامله ايه. الساعه حاليا 12 وربع. اتفضل يا عم شبرا. تمام. في 17 دقيقه 6 كيلو ب 73 جنيه. لو 150 ممكن افكر ادخل شبرا، لكن غير كده لا. ويا مسهل. انا معايا النهارده بونص. هو ولا ليه اي 60 لازمه. 11 رحله ب 165 جنيه. ملوش اي لازمه. بس كده كده هو اي حاجه تنفع مع الميت. يلا بينا بقى ايه اما نشوف الدنيا هترسى على ايه. يا مسهل. هيا بينا يا شباب. اوردر 10 كيلو هاخده لكم سكرين شوت من جوه. تمام. رايح مصر الجديده ب 132 جنيه. والساعه حاليا واحده الا 10. الدنيا مريحه، وده معروف يعني من الساعه 10 للساعه 12 تبقى مريحه. فالساعه دلوقتي واحده الا 10. الشغل ابتدى من دلوقتي. يا مسهل. اول اوردر الكيلو ب 13 جنيه. بس ده عشان متظاهر ما يعني. بصوا، ما تمسكوش في حته الكيلو ب 13 جنيه. في مناطق كده الاوردرات فيها بتبقى عاليه، وبقيه المناطق بقى الدنيا بتبقى نايمه فيها. يا مسهل. يلا بينا اول اوردر. وعليكم السلام. اسم داليا. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe.
مرحبا بكم في أول صورة. يا اوبر ده لسه ما اشتغلتش، ده يا دوبك اوردر واحد. الواحد عايز يقلع الجاكيت، الجو حر، مش عارف الجو شتاء ولا حر ولا ايه، انا مش عارف. جسر السويس 5 كيلو ب 58، لا. والناحية التانية كمان لا. لو من الناحية دي و70 80 ممكن، لكن من الناحية التانية لا. ليه انا بقول لك كده؟ علشان خاطر انت هتنزله على جسر السويس، الاوردرات كلها هترن لك من عين شمس الناحية التانية، فانت هتضطر تدخل يمين من عند الجراج او تلف وترجع تمشي حبة حلوين عقبال ما تخش مصر الجديدة تاني، منطقة ينفع العربية تمشي فيها. فاهمين؟ لان انا بالنسبة لي من اول العباسية لغاية موقف العاشر كل الشمال ده من المحرمات الا حتتين تلاتة. فاهمين؟ ما بدخلش المناطق دي الا بسعره، وساعات وساعات وعلى حسب الاوردر والجو. يلا يا مسهل، لما يجي لنا اوردر اديني كده عملت اول اوردر اهو. بصوا انا ببص دلوقتي على البوستات اماكنها فين. انا معايا من دلوقتي لغايه الساعه 11 بالليل البوست اللي هو بتخش الفرص، تمام، وبتلاقي حاجه اسمها بوست بلس بتسجل فيها، بيقول لك الاريا ديت من الساعه كذا للساعه كذا هديك 20 جنيه 40 جنيه على الساعه، تمام، زياده على الاوردر. يعني لو الاوردر ساعه يديك 40، نص ساعه يديك 20 كده. فببص الاماكن معايا لغايه الساعه 11 بالليل البلد كلها يعتبر. بعد الساعه 11 بالليل من 11 ل 12 بالليل التجمع وايه والحته بتاعت المقطم والهرم والجيزه. وطبعا الاماكن دي انا ما بشتغلش فيها ياي، تمام. فاخري هيبقى الساعه 11 بالليل، وبعد 12 بالليل بقى مفيش بوست خالص. فظهرك عريان يا لمبي، عايز قبل الساعه 11 بالليل اكون مقفل باذن الله دفاتري واكون مخلص الدنيا. فاهم انا بفكر ازاي؟ وبشوف انا هقعد في الشارع لغايه الساعه كام وعلى ايه، على البوستات، على مش عارف ايه كده. فاهم؟ بس الموضوع بسيط، وانتوا عارفين الاماكن اللي انا بشتغل فيها. كل الفيديوهات شوفوا انا بشتغل فين واشتغلوا زيي، او انت شوف انت بتعرف تسلك فين واشتغل. انا بحب الاماكن النظيفه اللي عربيتي تمشي فيها، تمام، ما تكسرهاش. يعني اماكن مش شعبيه ومفيش تكاتك والميكروباصات محترمه. الثلاث حاجات دولت تعرف انت هتشتغل فين بقى. واهم نقطه الاوردر يبقى سعره عالي، تمام. ما تروحليش اكتوبر، تمام، عشان خاطر اكتوبر الكلام ده كله فيها شغلك مش هناك، ولا مدينتي ولا الكلام ده، الا لو انت بتحب تشتغل هناك. والعباسيه نورت اروى، بص نورت ذروه في العباسيه. يا مسهل، يلا بينا يا شباب. خدت لي اوردر توك توك كده 4 كيلو ونص ب 55 جنيه. شغال نحرك العجله عشان الجو الدنيا زهراء جرداء، لا بيها خضره ولا ماء. تعالوا بس في نقطه بقى، ما تجيش تاخد لي اوردر زي ده على اندفايفر او على دي. ليه؟ هقول لك ليه. انا عندي بونص 165 جنيه على 15 رحله، على 11 رحله. فالرحله كده واقفه عليا ب 15 جنيه بونص. فلو زودناه على ال 55 الاقي الاوردر واقف عليا ب 70 جنيه. فاهم الدنيا بتمشي ازاي؟ هتاخده على اندرايف خده ب 70 جنيه، لكن هتاخد لي اوردر 4 كيلو ونص او على دي يعني هتاخد لي اوردر 4 كيلو ونص ب 55 جنيه، يبقى انت كده ايه؟ بتعك وتليس. يلا نخلص الاوردر ده في السريع سريع ونلتقي بعد الفاصل. يلا بينا. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? بقول
بقول لكم ايه، الاوردرات كلها رايحه لعين شمس واسعارها حلوه، بس انا مش هدخل عين شمس. تمام. انا حاسس ان في حفله في عين شمس ومحدش عزمني. يعني انا جالي اوردر 6 كيلو ب 110، ما رضيتش اقبله. داخل عين شمس يا ابوي. انا ما هو عيب بقى ان انت تبقى جنب جسر السويس. تمام. هتلاقي الاوردرات كل ما بتقرب من جسر السويس او من عين شمس، الاوردرات تفضل ترن لك اللي رايح عين شمس. اه. وادي واحد رايح سوق قناه، لا طبعا. انا بقول لا ليه؟ علشان بعد ما هوديه سوق القناه هتعب عقبال ما الاقي اوردر تاني. ركز انت بعد ما هتنزل الزبون، الزبون اللي بعديه هتركبه منين، او هتعمل ايه بعد ما تنزل الزبون اللي انت هتقبل اوردره. فاهم؟ انت عرفت بعد ما هتنزل الزبون هتعمل ايه، يبقى انت كده ايه 70% من الشغلانه عرفتها. يلا بقى اما يجي لنا اوردر يا مسهل. يلا بينا الاوردر اللي بعده 3 كيلو ونص ب 70 جنيه. ايه يا باشا، ده الاوردر ب 54. اه هو في 15 جنيه بونص. بص انا عايزك ايه الفلوس، الكيلومتر اللي تصفيه اخر اليوم والربح بتاعك والكلام ده وصافي الربح بتاعك. بص قدامك كذا اختيار، لا تاخده من جيب الزبون، لا تاخده من جيب الشركة، لا تاخده من جيب العفريت الازرق. والله الشركة مش عايزة تزود خلاص. فاهم؟ بس على فكرة انا بزود البونص على الرحلات الصغيرة فقط، اللي هي بعد بيها بونص. فاهمين؟ و3 كيلو ونص ب 54 جنيه مش وحشة. شغالة باشا. عايزين نعدل لنا كام رحلة بونص، عشان في بعد كده بونص اكسترا 5 رحلات. مش عارف ب 100 جنيه تقريبا، ب 115، فانا عايز اعمله. فاهمين؟ يلا بينا. 400 متر تمام ولا 500 متر ب 50 جنيه؟ بص هو ده حاجه من الاتنين، لا الا واحد طالب لابنه وكده عشان الاوردر فيزا. تمام. لا الا معاه بضاعه. فاوردر زي ده اول ما الزبون يركب تساله اللوكيشن صح. فاهم؟ اصل 500 متر ده لو اتمشى مش هيلحق اساسا يهرش ويكون وصل. فاهمين؟ فيلا هو على بعد 500 متر وراح 500 متر يعني كيلو، وهيروح للبونص. بس اوردر زي ده معلش اسفة، لما الزبون ينزل تديله من نجمة ل3، هتديله 4 نجوم، هتعتبر قدام الشركة دي رحلة وهمية وانت منفذها حقيقي، بس هيفتكروها رحلة ضرب. انا كده وصلت، مش عارف اقف له فين بقى. انا هفضل واقف له ايه في الشارع الجانبي اللي انا واقف فيه ده. بس اهم حاجه اكد عليه نقطه الوصول، ان انا لو دخلت شمال مش هلاقي مكان اقف. شكرا. العفو. اسمي فادي. انت رايحه هنا في مصر الجديده اللي هو شارع جمال رسلان، صح؟ يمين. اهو اوعوا تشوفوا اوردر زي كده 7 كيلو ب 135 جنيه يغروكوا. تمام. ده رايح عند شارع عين شمس. ده عزبة النخل دي. هنا محطة مترو عزبة النخل تقريبا. تمام. عند البنزينة هنا كده. فاوعوا تشوفوا 7 كيلو ب 135 جنيه تريلوا عليه. العربية في احتمال اكتر من 40% تتخبط. زياد هجيلك يا زياد. لا طبعا ايه ده، وفي ساعة، في ساعة لمبي اهو الكيلو يعتبر ب9 جنيه ولا بتاع، بس الاوردر ده يخسرني. تمام. يعتبر 9 جنيه ونص، 34 كيلو ونص 307. بس انا بعد ما انزل الزبون عند ابو رواش، تمام، هنيل ايه؟ يعني انا بعد ما انزل الزبون هنا عند الكيلو 26 والكلام دوت، هجيب زبون من هنا منين؟ طب اعتبر ان انا جبت زبون بكام؟ اهم حاجه، ما انا كده كده انا عامل 290 جنيه على، يا رب الصوره تكون واضحه.
على 21 كيلو. طب ما هو انا كده كده باخد الكيلو ب 10 جنيه هنا في مصر الجديده ومدينه نصر، تمام، وضامن الزبون اللي بعد ما انزل الزبون اللي معايا. لكن لو الاوردر ده كان ب 400 450 كان ممكن افكر، لكن ب 307 لا، ما هتسوح ونص يومي هيتحرق. طب انت نص يومك يساوي 300 جنيه؟ اصل في ناس دلوقتي هتكتب لي وتقول لي ده مشوار في ساعة زمن ب 300 جنيه. هتحرق بكام بنزين يا حبيبي؟ بعد ال 300 جنيه انت وديته في ساعة، تمام؟ بعد كده هتقعد لك ساعتين 3 4 عقبال ما تلاقي اوردر ينزلك. تيجي ناخد ده رايح فين؟ لا الناحية التانية لا، من الجراج ده، الجراج ده لا، الناحية التانية لا، هي حتة صغيرة بس بعد ما هنزله هلف وارجع واجي واطلع كوبري وانزل، الاوردر ده بخسارة. فاهم؟ هتقولي ما انت ممكن تاخد اوردر من هناك، ماشي، بس هيبقى جوه شوية. تعالوا بس الاول ايه نقلب غاز، تمام؟ انا كده مشيت ايه 21 كيلو بنزين، فنقلب غاز. انا مش اول ما بطلع بقلب غاز. المهم جالي اوردر اهوت 2 كيلو ونص ب 57 جنيه. بصوا انا ما كنتش عايز الاوردرات التوك توك دي، بس اولا اسعارها مقبوله لان انا مش هفتح باب عربيتي اقل من 50 جنيه من غير البونص، تمام؟ ثانيا والله انا مش جاي لي اوردرات كبيره عدله، يعني الاوردر الكبير اللي جالي عدل اكتوبر وهرجع بخساره، والمفروض كنت ادخل يمين اللي فات دوت، مش مهم نخش يمين ده. فاهمين؟ لو جالي اوردر على مزاجي كبير امين، لكن لو ما جاليش يبقى ايه، امشي نفسي بالاوردرات التوك توك دي لغايه ما اشقط اوردر كبير. فاهم حاجه؟ ما انت ما تشتغلش لا توك توك بس لا كبير بس. والله بص، اللي يجي لك شوطه، اللي يجي لك حلو الاول شوطه، خليك ايه بتشجع اللعبه الحلوه. الاوردرات الصغيره حلوه خلاص، الاوردرات الكبيره جالك اوردر كبير حلو امين، لكن مش هفضل حاطط ايدي على خدي عقبال ما يجي لي الاوردر اللي على مزاجي. وانا شغال كده هيجي لي باذن الله الاوردر اللي على مزاجي، واقول لكم هو هذا. يلا بينا ناصر. كمان تقول الرئيس ولا هو لوحده؟ ايه لا انا اللي بعت، بس علشان خاطر هنا انت عارف الوقفه ايه، فببعت قبلها بنص دقيقه ولا حاجه. شغال التكييف النامي. انا ما بستحملش الحر اساسا. الله يبارك لك. فاهمني؟ انا ما بحبش الحر، بحب البرد بس. اوعى الجيب هيشيل الراجل. عربية وحشة قوي العربية دي ليه مالها؟ قلنا بقى حاجه بصراحه. عربيات الجيب والحاجات دي وحشة. ايه اللي وحش فيها؟ تصنيعها وموتورها وكلها تعبان. دي اه دي عليها الاسطوره الهيمي ال 5700 سي سي. يا عم. ده الموتور ده تزغزغه بس يقول لك شبيك لبيك العفريت ما بين ايديك. لا. دي وحشه. كل العربيات الصغيرة، اصل امريكا ما بتصنعش عربيات صغيرة. ايوه امريكا ده ايه بتعمل ايه؟ امريكان ماسلز. اه معدات تقيلة. ايوه بس دي تخش الصحراء ما اقولكش. منظر قصدي ركبتها. ايوه منظر في فاهمني؟ الاول وبتاع. لا عربيه والفوق. يا جدع. الجيب جراند شروكي وحشه يا جدع، دي امنيه حياتي ان انا اجيبها، هي دي اللي انا امنيه حياتي اجيبها. الجيب وحشه والصحراء وحشه، ده انا دي امنيه حياتي بس يكون عندي جيب جراند شروكي ان شاء الله لو 2007. فاهمين؟ مش لازم 15 او 2020، انا ما بطمحش يعني ايه، او حته زي الفوتشينر دي. بص الحته دي ربنا يبارك لصاحبها، بص الحته دي، او حته زي دي بس دي معديه ال 2 مليون ونص. بس اللي انا بستغربه بقى في مصر بيجيبوها ويعني جايبها فشخره كدابه، محدش بيدخل صحراء ولا نيله ولا حاجه. تعالوا نخش يمين في يمين بقى ونرجع، تمام؟ كله بيجيبها عايز عربيه بس كبيره وفخمه وكده، ولا حد يعرف اساسا الرباعي بيشتغل منين ولا اي نظام فيها. المهم تعالوا بقى اما نشوف لنا اوردر حلو يا مسهل. هيا بينا على الظاهر يا شباب، مشوار 10 كيلو ب 121 جنيه، سعره مقبول، بس ايه انا بضعف قدام الظاهر، انا اشوف اوردر للظاهر بضعف، تمام؟
ليتس جو تو الظاهر سيتي. يلا بينا. عمر. وعليكم السلام. هات براحتك. اوبا. ده ايه ده كله؟ انت كام متر؟ كام سنتي؟ بس تروح لكيفي بس. الف سلام. ارجع لك كرسي ورا. العب براحتك خالص. شكرا. العب. يلا بينا. انا كده كده اساسا كنت ماشي في شارع النوزه لغايه ميدان الجيش. تمام. جالي اوردر من ميدان الجيش رايح مصر الجديده 10 كيلو ب 110. شغاله يا باشا. الراجل اتخض علشان هكا. يلا بينا على مصر الجديده يا اولاد. شغال. هو هذا مشوار لحدائق اكتوبر. تمام. هو على العموم انا وصلت، كنت بصور فيديو نسيت ما لحقتش اصور لكم. تمام. 46 كيلو ب 468 جنيه. انا ما اروحش مشوار زي ده، وعلى فكره الزبون دفع 390. انا ما اروحش مشوار زي ده غير لما الكيلو ب 10 جنيه وعلى قد فلوسه، علشان خاطر انا هيطلع عيني اللي خلفوني عشان ارجع. تمام. لان انا مرمي كده في حدائق اكتوبر، عند شارع الامل وابن بيتك 4 ودجله جاردن والكلام ده. انا كده كده وصلت. بص اهو. بس حاليا وقت الفطار. فاهمين؟ انا ما لحقتش اصور، كنت بصور فيديو الناس فاكريني على الفيستوك. تمام. ان انا مرشد لاوبر او ان انا مرشد للشركات، كنت بصور لهم فيديو. والاوردر ده رن لي وانا بصور الفيديو، فما لحقتش ايه اصور لكم فيديو. بس اديني لحقتها اهي. قلت لك اهدى وافضل شغال توك توك لغايه ما تقول هو هذا. مش وحش. 46 كيلو ب 470 جنيه تقريبا. تمام. بس تعالوا بقى اشوف لكم. هو كان ساعه وتلت المشوار. استنى. اخد ساعه وربع وفي 45 دقيقه. تمام. يا رب يكون واضح معاكم. ساعه وربع وب 468 في 45 كيلو. شغال. ايه ده؟ ده الناس هنا ماشيه عكس. بص واحد ماشي مفعل وضع الاشباح. شوفوا بقى الشقه اللي جاي عقبال ما اخد اوردر وهنزل بكام. فاهمين؟ المشكله دلوقتي ساعه الفطار. لا دي ميه بس. لو في تمر انا باخد تمر، لكن ده ميه اسيبها لواحد صايم. ف تعالوا بقى اما نشوف. انا هنا زهراء جرداء. تعالوا نقرب من اي كومباوند ولا حاجه وربك يكرم. يا مسهل. يلا بينا. بقول لكم ايه، الدنيا صحراء مش عارف اروح فين واجي منين. بصوا كده. انا في صحراء جرداء، لا بيها اوردرات ولا شغلانه دهب بس بسعره. طب نعمل ايه؟ تعالوا بقى نفتح الحقير والمستعبط، نحاول نشقط لنا اوردر ينزلنا على الجيزه، ينزلنا على اي حاجه. ان شاء الله لو على حدائق الاهرام، لان انا في حدائق اكتوبر دلوقتي. تعالوا نقف على اليمين كده نشوف لو دي قهوه. انزل اجيب قهوه. بقول لكم ايه صح. انا نزلت جبت قهوه، بس طبعا ما بقولش في الفيديوهات اهم حاجه جبت قهوه والكلام ده عشان رمضان وكده. المهم ده جايب قهوه ومن انا ما خدتش بالي ان انا داخل على الزبون وكوبايه القهوه جنبي. تمام. فالراجل بص لها كده، قلت له بقول لك ايه، انا نسيت خالص ان انا معايا قهوه. عادي اشربها عادي ولا تتضايق؟ لو تتضايق عادي مش هشربها، عشان برضو الراجل صايم وقبل الصيام وقبل الفطار والكلام ده. تمام. فقال لي لا يا باشا اشرب براحتك، ولو عايز تشرب سيجاره كمان اشرب. قلت له لا يا عم مش للدرجه دي، هو القهوه بس عشان ال 20 جنيه اللي اتدفعت. قال لي لا يا عم براحتك. تعالوا بقى نشوف لنا اي حاجه. يا نهار ابيض. 32 كيلو على بعد 11 كيلو ب 143. بصوا بقى شغل الظلم. بصوا شغل الظلم ده، شغل المستعبطه مش الظلم ده. عرفتوا ليه بقول لكم اوبر؟ بس اوبر مع بابا المجال حاجه تانية. تمام. 40 كيلو ب 160 جنيه. والله قاسم مبذر انت. اعمل زوم يا
تعمل فوكس ولا ايه؟ اه مبذر. 160 جنيه بحالهم. 150 حلو. في غنم هتقبل. يلا بقى اما نشوف لنا حاجة ننزل بيها. مشكلة بقى ان كله على بعد 11 دقيقة. ده فين ده؟ عند نيابة الهرم، المكتب الفني. انا بشوف الاوردرات بترن لي منين ليه؟ عشان ما اعرفش حاجة هنا، فبشوف الاوردرات بترن لي منين. تمام، عشان لو جالي اوردر يوديني للمنطقة اللي الاوردرات بترن منها اروح اقبله يعني، فاهم؟ انا بحاول افسر لك كل حاجة حتى لو الفيديوهات بتطول، بس معلش غصب عني يا ولدي، بحاول افنصر لك. عايز ربك يكرم اي اوردر يجي لي على اوبر. اصل اوبر مش هتظلمني قوي يعني، يوم ما تظلمني هتديني الكيلو بخمسة ستة سبعة. فانت بربر تمام هتديني الكيلو بجنيه وربع، فاهم؟ فمسهل بقى نشوف الدنيا هترسى على ايه. الدنيا الساعة حاليا 6:10، الدنيا زعراء جردية. يلا يا مسهل ربنا يستر. اقول لكم ايه، انا مستغرب. الفلوس زادت مرة واحدة تمام قبل ما اخد الاوردر ده. فببص دلوقتي على المحفظة تمام، لقيت واحد سايب لي 50 جنيه تبس تمام. ببص كده انهي اوردر، طلع الاوردر اللي رايح الظاهر تمام. عشان الراجل هزرت معاه وايه العكاز الطويل ده. بصوا كده، هو المشوار ال 10 كيلو تمام بقى ب 171 بدل 121. الراجل ساب لي ايه 50 جنيه تبس اهي الاكراميه تمام. نرسل له كلمه شكرا، ولو اقدر اتصل بيه اشكره كنت شكرته. بصوا في تركايه صغيره، انا كنت ماشي كده لغايه مول الحسن تمام، ومول الفتح بتاع حدائق اكتوبر كان معلم مضاعفه اجره على دي تمام. فانا عارف انا ماشي انهي اتجاه. انا بمشي على حسب ايه اشوف الاوردرات يعني. دي بتجيب لي حته حمراء كده تمام، دي فيها اوردرات. حته تانية بيبقى في 1.5 زي المضاعفه الاجره دي بيبقى فيها اوردرات زياده عن الكباتن. فانا رايح عند مول الفتح اهو، انا كده قدام مول الفتح، واكمل لمول الحسن تمام، واقف هناك واشوف حد بيبيع قهوه تمام. عشان تعرف بس لو انت في حته ما اوبر مش معلمه فيها ذروه، تشوف ان درايف او دي الذروه بتاعتها فين، تعرف الاوردرات فين طول ما انت مش عارف الدنيا هنا ماشيه ازاي. فاهم اقصد ايه؟ يلا بينا يلا. 2000 years later. يلا بينا يا شباب، مشوار 40 كيلو ب 285 جنيه رايح المقطم زي بعضه. كده كده الساعه دلوقتي 7. اصل انا هفضل قاعد قد ايه؟ خلاص الساعه 7 والزبون اهوت هنا، مش على بعد كيلو 700. الزبون هنا اهو، انا كده وصلت له. الكيلو ب7 جنيه شغال. خلاص الساعه 7، بقالي ساعه واقف من 6 ل 7. يلا بينا على المقطم، وانا عارف ان هيطلع عيني في المقطم، بس احسن ايه من الصحراء جرداء اللي انا فيها دي. يا مسهل. المشكله بقى ان انا ماشي من غير دور. انا جايب الحدائق اكتوبر تمام، معيش ولا واطي ولا عالي ولا شبوره. الشبوره منوره زي مش منوره تمام. انا كده كده اساسا بحط الشبوره منظر، معيش نور خالص يا رجاله. انا ماشي بسيب العربيه اللي قدامي بيان وبمشي ورا اي عربيه. فربنا يستر بقى من المطبات تمام. اني معيش نور لغايه ما اروح اعمل. المشكله ان انا مش فاضي اروح اعمل الكشافات. يا مسهل ربنا يستر النهارده. الو. الو السلام عليكم. عليكم السلام. يا فندم، هو حضرتك رايحه فين، الازهر ولا الجماليه؟ هو الجمالية بس يعني، هو انا رايحة على اللوكيشن. ما هو اللوكيشن ده الشارع اللي جوه ده انا مش هعرف ادخله، فانا هنزلك عند بوابه النصر.
من بره. نشوف نقرب الدنيا ونشوف. عشان الشارع ده جوه البوابه مش هعرف اخش عشان دي شوارع ما بتتدخلش. مش مشكله نقرب الدنيا، بس يعني هتنزلني بقى من الناحيه الثانيه، من ناحيه الشارع اللي هو هو انا عايزه ادخل عند الخرنفش ده، في الشارع الخرنفش ده. تمام، يبقى باب النصر. انت من عند بيبو والناس ديت بتوع الاكل، صح؟ يعني عند جنب في هناك كده بتاع دوت بوسطه كده. بوسطه؟ بريد الخرنفش. بريد الخرنفش اصلا هناك. انا ما اعرفش البوسطه. طيب ماشي، انا جاي لك بس حبيت اعرفك بس اللوكيشن اللي جوه ده انا مش هعرف ادخله، فاهماني؟ بس انا جاي لك في الطريق اهو. تمام؟ اوكي، مع السلامه. انا كده في الامان يابا. تمام، تعالوا نلف لها. هعرف اخدها الميدان على طول كده، هعرف. تمام. 18 كيلو ب 207 رايح الجماليه او اللازر، مش هتفرق، بس يبقى ايه من بره، لان انا مش هدخل. والله ما فاكر اسم الشارع الذاكره مش مجمعاه دلوقتي، اللي هو شارع عبد العزيز ولا مش عبد العزيز، جماليه من جوه. يلا بينا نخلص الاوردر ده ويا مسهل. شارع المعز. بس اهم حاجه بصوا بقى، انا اللي خلاني اتصل بيها ليه؟ اولا هو تقييمها عالي، بس اسمها اوان الورد. اوان الورد اوان الورد اوان الورد اهو، يا رب تظهر معاكم الاسم. تمام، ده اللي خلاني اتصل بيها، انا شكيت في الاوردر. اوان الورد، وكده كده اكد عليها اللوكيشن قبل ما نتحرك، فاهمين؟ لان انا مش هدخل جوه. هو المشوار ب 207 بس برضه مش هدخل جوه. يا مسهل، يلا بينا نخلع الجماليه يا اولاد. هو حضرتك رايحه شارع المعز صح؟ هو انا مش عارفه اسمه لا هو المعز انا عارفاه، بس هو شارع تاني كده في بص هناك. ما هو بصي، بين المعز وبين شارع الازهر الحته اللي في النص دي كلها انا مش هقدر ادخلها. مش مشكله فاهماني؟ فلو عايزاني انزلك عند بوابه النصر او البوابه اللي بعديها، نزلني اقرب حاجه. ما انا ما اعرفش انت رايحه فين. لو هو شارع المعز من ناحيه بيبو وشارع والجماليه والكلام ده، يبقى هو باب النصر. اقول لك هنكلمهم بقى من قرب نوصل وهم يقولوا لنا اقرب حاجه ايه ليهم. ماشي، بس انا مش هعرف ادخل يمين ولا شمال. ماشي، تنزلني بره، ما انا قلت لك مش ماشي. لا خلاص ما تغنيش نفسك. انا مش فارقه معايا، انا هقربك اقرب حاجه. انا هقف لك هنا كده عند التاكس. تمام، بعد الونش ده. لا اقف لك الناحيه الثانيه عشان ما تطلعيش الرصيف، ولا عايزه تطلعي؟ انا ما عنديش مشكله، عايزه تنزلي ايه ده انزلك، بس انا عايز اقربك اقرب حاجه للبوابه. ما انا بتكلم على انت عايزه اقرب حاجه لشارع المعز؟ باب النصر. انت عايزه باب النصر ولا المعز؟ لا باب النصر. باب النصر اللي بعد دي، اللي قدام زيزو المعز. الثانيه بقى الاخيره، اخر واحده خالص. انت كده برجعني، انا بتكلم انت مش فاهمني بقى. بعد ده في ايه؟ في باب النصر. طب ما احنا ما رحناش ايه باب النصر. عايزه باب النصر ماشي، بس مش عارف اخش برضه. بس هو انا لا ماشي انا بتكلم بقرب نفسي، بس انت كده باب النصر قدام كده. اللي بعد دي على طول. لا مش هي دي اللي انا قصدها، من ناحيه شارع بورسعيد. بورسعيد ورا، يبقى انت عايزه من الميدان. يبقى انت تقصدي من الميدان. انا بقول لك كده عشان بس لكن انا ما توهش. هو ده في الوش. لا ده مش واقع قوي جوه، انا فاهمه. عشان كده انا بقول لك شارع بورسعيد. شارع بورسعيد اللي ورا ده، البوابه الثانيه هناك، انا ما اعرفش منين. عشان كده انا عماله اقول لك ماشي، بس اعرفي لي شارع ايه. انا عشان الف، بصي انا عشان الف. انت عارف المترو؟ شارع بورسعيد. المترو اللي في شارع بورسعيد؟ اللي ورا، في الشارع اللي ورا ده، في الميدان اللي انت بتسمع عليه. هو ده هناك. وانا عشان الف وارجع وادخل من ميدان الداير بيبرس وارجع والف تاني من ميدان باب لان كده مفيش. بصي هقول لك. بصي، شايفه الشارع ده؟ تمام، انت محطه المترو هنا اهي. تمام، هنا في الميدان. تمام، انا عشان اجي هنا ارجع كده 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 لغايه الميدان كده، واجي ده كله كده تاني، فاهمه؟ والف وارجع. والخرنفش برضو اهو، شارع الخرنفش اهو. انت برضو هتمشي له حته. اقرب بس من الميدان. ميدان باب الشعريه ماشي. اقرب من هنا، انا عارفه عند
عند الشارع ده اللي بقول لك عليه اللي عند المترو. اه انا اخري برضو الميدان. هتدخلي انت سنه يمين للخرنفش. وانا ما قلتلكش. ماشي انا بقى. طب ماشي. ده بعيد قوي عشان ادخل لحد جوه كده المترو. فين؟ المترو ورا كده. طالعين بيه كده. انا قلت لحضرتك هلف الميدان وهترجعي سنه، قلت لي ماشي قربني على قد ما اقدر. ادي ميدان باب الشعريه كده، ده الموسكي والعتبه. انا همشي قد ايه عشان بس ابقى عارفه؟ بص اوريك على الجي بي اس. انا عارفه ان في بص حضرتك انا هنا اهو. الخرنفش اهو. الخرنفش اهو. ايوه ماشي، بس همشي قد ايه؟ مش عارفه يعني انت هتمشي قد ايه؟ انت لو نزلت لي عند المترو هي كلها 200 متر يا فندم. دي العتبه، ادخل العتبه ازاي؟ انا عشان ادخل والف. اتفقنا ان انا هنزل مكان يا فندم حضرتك قلت لك لباب النصر. لا انا عايز اقربك على قد ما اقدر، بس هتدخليني العتبه. ده الطريق اللي انا بقول لك عليه. انا قلت لك انا ده مكان انت قلت لك هاجي عند الميدان والف تمام، وهترجعي سنه صغيره. هرجع سنه قد ايه؟ ده انت موريني مسافه. ايه الرحله؟ ايه الرحله؟ كده 202 200 جنيه. قال لي بقى ثانية هعدل لك العربية وانزل لك الشنطة. تعالوا نروح نجيب قهوة عشان المشوار ده خنقني. الزبونة عايزة تدخل جوه يا ستي، قلت لك لباب النصر الا الازهر تمام. لا انا عايزة شارع الخرنفش يا ستي. ما هو شارع الخرنفش عشان الف من ميدان الداير بيبرس. انا عايز اتفادى المشكله لان الاوردر كاش تمام، وعند باب النصر ما ينفعش اعمل مشكله. بعد ما خلاص قالت لي نزلني الناحيه الثانيه عند البوابه، جايه عند بتقول لي لا انا عايزه شارع الخرنفش من اوله، من شارع بورسعيد. قلت لها كده ميدان باب الشعريه. قلت لها طيب انا هاجي عند الميدان وهلف وارجع وحضرتك هتمشي سنه ورا. قالت لي ماشي. بعد ما وصلنا لا انا عايز شارع الخرنفش. هيجرى ايه لو دخلتني كده يا بنت الحلال؟ كده العتبه والموسكي ادخل فين يا ابوي؟ تعالوا نروح نجيب قهوه. زبونه رغم ان تقييمها عالي وعملت شكوى الاجره ما تعدلتش. المشوار ما زادش غير 2 كيلو، بس بدل ما هو كان في تلت ساعه ولا نص ساعه قلب معايا 45 دقيقه ولا 42 دقيقه. لازم يجي لك اوردر كده لازم. يعني انا قلت لها خلاص باب النصر. شغلانه تقسف العمر الصراحه. انا اروح اجيب قهوه. تشربوا قهوه؟ شغلانه هم والله. المشكله الستات بقى فاهم انت، وكل شويه تعمل لي من بنها. لا وانا ايه اللي هيعرفني يا ستي؟ ما انا قلت لك هلف الميدان وانزلك. يلا تعالوا نروح نجيب قهوه. شغلانه. هو كده كده الاوردر يعني 20 كيلو وفي ساعه الا ربع تمام ب 208، بس انا كنت متفق على 18 كيلو والربع ساعه ديت حرقت دمي الصراحه. يلا خير خير. تعالوا نروح نجيب قهوه. اهم حاجه ايه؟ جبنا قهوه. اقعد شويه اروق بقى تمام. هركن قدامه اروق عشان الزبونه دي صدعتني. لازم يجي لك اوردر كده، بس اهم حاجه ايه؟ ماشي ماشي. حاول تتغاضى المشكله. انت اللي ماسك زمام الامور في العربيه. لو الموضوع وصل لمشكله تمام حاول تزحلقه بدل المره 10. لو الموضوع وصل لمشكله يبقى انت اللي مش عارف تدير الامور، وبالذات مع الستات تمام. واهم حاجه اعرف انت هتعمل مشكله فين. ما تجيليش قدام باب النصر والمرور والشرطه وكل دوت وتعمل لي مشكله. خلي بالك الزبون هو اول واحد هينادي للمرور عشان يرازيك تمام. بس يلا عرفنا نحتويها وما نعملش مشكله. تعالوا اشربوا بقى معايا قهوه. يلا بينا. اخر اوردر في البونص الاولاني تمام. 10 كيلو ب 121 جنيه والزبون عند ميدان الظاهر بيبرس. ليتس جو تو مدينة نصر. يلا بينا يا شباب. اهم حاجة فك كده وروق، والدنيا مش مستاهلة. بص لو شغال مدير بنك
تمام، هيجي لك برضه العميل الرخم اللي يرخم عليك عيشتك، فاهم؟ فكل شغل كده ما تفتكرش بقى عشان اوبر ولا بتاع، والنعمه انا اشتغلت شغلانات كتير. كل حته يجي لك الزبون الغتت كده، فاهم؟ هنعمل ايه رب، هو اكل العيش كده، لازم بشقه. الحمد لله، طول ما الواحد فاهم انت، الحمد لله. يلا بينا على مدينه نصر. بصوا انا حددت اللوكيشن على غاستك، اروح بقى امون. تمام. اللي هو في مصطفى النحاس. لو جالي اوردر لغايه آه، قبل ما اوصل يعني امين، ما جاليش اوردر انا كده كده رايح امون. الاسطوانه ما فيهاش غير الاحتياطي. يلا بينا نروح نمون. والمنطقه اللي انا واقف فيها هنا مريحه، ما فيش اوردرات، فمنها بتدنجل ومنها ان انا اروح امون، فاهمين؟ يلا بينا يلا، عشان عايزين نخلص. يلا بينا. جالي اوردر 3 كيلو ونص ب 70 جنيه، باخده لكم سكرين شوت من جوه هتلاقوه هنا اهو. تمام. قبل ما اوصل للبنزين فشغال نخلص بقى الخمس اوردرات دول، علشان الساعة 10:30 عايز اخلصهم في السريع سريع واخلع واروح باي. يا مسهل. يلا بينا نخلع من اول عباس عشان الشارع كله واقف. تمام. خدت لي اوردر اهوت 6 كيلو مش عارف ب 80 ولا ب 85 جنيه، نازل على الكوربة. يا مسهل كده، فاضل لي اوردرين بعد ده باذن الله. كم؟ 3 بعد ده باذن الله، واكون ايه، سامحون جابر. يلا بينا عشان 11 الا 5 ده اخر اوردر هاخده ببوست. تمام. فيا مسهل، ليتس جو. يلا نرجع مدينة نصر تاني. اوردر 10 كيلو ب 114. على فكرة هي الاوردرات كلها بترن بذروة، تمام، اللي هي مضاعفة الاجرة يعني، بس اوبر مش راضية تنور ذروة، فاهمين؟ بس يعني هو مش وحش، شغال. انا عشان ايه، الكوربة واول عباس شكلهم هيولعوا ذروة النهارده، عشان داخلين على العيد. كل سنة وانتم طيبين يا رجالة. تعالوا بقى نخلص الاوردر ده في السخان منه، بس يا رب ما يزيدش عن نص ساعة، عشان انا كل ده ماشي على الاحتياطي بتاع الغاز. يا ابو سهل. وكده كده خلاص، لو هعمل لي اخر اوردرين واروح بنزين مش فارقة معايا. بس تعالوا نخلص البونص بسرعة. يلا بينا. اهم حاجه ايه، جبنا قهوه؟ لا، اوردر اهوت هينزلني على مصر الجديده 5 كيلو 800 ب 68 جنيه، قولوا 6 كيلو، والزبون على بعد كيلو و200 متر. النداء اللي قبل الاخير لطياره الدوحه. يلا عشان عايز اروح، لان الساعه حاليا 12 مساء. تمام. انا ماشي من غير نور خالص. تمام. برضه يا جدع، احساس ان انت تمشي من غير ولا عالي ولا واطي، احساس رومانسي كده. انا ماشي على الذاكره، تمام، بتاعت المطبات اللي انا حافظها. بس ربنا يستر بقى ما يجيش مطب ايه يولع لي شمعه. ربنا يستر. تعالوا اشربوا معايا قهوه حلوه دي. يلا بينا. مرحبا بكم في تاني صوره. تعالوا ناخد صوره الاوبر، وفاضل لي اخر نداء لطياره الضحى. يلا يا زوبه، تعبتيني يا زوبه النهارده. ضن يا معلم. فاضل لي واحد اوردر، نقط توقف و7 كيلو وعلى بعد 4 كيلو ب 92 جنيه. نو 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 نو. تعالوا بقى اما نشوف لنا اي اوردر يقربني من زهوم. يا مسهل. بقول لكم ايه، دي مش مدرستي، بس بصوا كده، مشوار مش عارف 4 كيلو، بس انا اختصرته بقى 3 كيلو. تمام، ب 43 جنيه. بس انا قبلته ليه؟ عشان هو في نفس المكان اللي انا فيه، وانا كنت عند المول اللي هو عند كار جاز الماظة. فانا كده كده كنت همشي لغايه سيتي ستار فاضي. تمام. انا حاليا واقف على ناصية شارع سيتي ستار، وهنا في ذروه. فانا كده كده كنت هاجي ال4 كيلو دول فاضي، فقلت خلاص يلا وبجميله ونخلص البونص، ونحاول نشوف لنا بقى ايه اوردر يروحني. بصوا الدنيا ذروه. هنا عند سيتي ستار. بصوا. فيا مسهل.
كل اوردر واعرف انت بتقبله ليه. يعني انا قبلت الاوردر ده علشان خاطر في نفس المكان 43 والنعمه مركبه عربيتي، بس عشان اخرج انا كده كده كنت خارج فاضي، فاهمين؟ بس يا ابو سهل الحال. يا جدع الواحد بيضعف برضه، بيشوف باب الشعريه او الدار او الكلام ده بضعف. اوردر في اول عباس على بعد كيلو 600 تمام، ورايح 11 كيلو ونص ب 123 جنيه، سعره مقبول بس هو يروحني، فاهمين؟ بشوف انا هو رايح عند ميدان باب الشعريه بالظبط. بشوف انا اي اوردر يروحني بضعف يا جدع، مش عارف، عايز ابطل الخصله اللي فيا دي. يا اخي اوحش حاجه انك توصل تبقى في اول عباس تمام والزبون يبقى الناحيه التانيه، ما هو لو قال لي انه الناحيه التانيه كنت هجيله الناحيه التانيه. اللايف لوكيشن بتاع نورهان ديت الناحيه التانيه، هتصل بيها بقى واقول لها انا واقف فين، لان انا قلت لها ان انا لقد وصلت، ومش هين عليها ترد. انا مش عارف الناس بتتعامل مع اللوكيشن ازاي. يا اخي الزبون الاجنبي يركب معاك يبقى محدد النقطه، بص تحس ان هو محددها جوه الشقه. المصريين اعوذ بالله. رد يا ستي. مش هين عليها ترد. يلا بقى اما نشوف الاوردر ده، انا مش هلف لها الناحيه التانيه، ما انا مش بعد ما اجيب كيلو ونص همشي كمان 2 كيلو. هشوف بقى الاوردر ده هيكمل ولا ايه، مش عارف. خليك رويح ابو رشدي يا ابو سهل. انا عايز بتتصل. الو. الو. يا فندم. ايوه. ايوه. انا واقف في معاكي مع اتجاه حضرتك. مصطفى النحاس. اتجاه مصطفى اللي هنحسب معلش جنب حضرتك ايه عشان انا مش عارفه الاتجاه. انا قدام كاتش، محل اسمه كاتش. كاتش. لا احنا كده على الصف الثاني يعني انا عندي حضرتك. طيب تمام. طيب تمام. اوكي. مع السلامه. مع السلامه. انا عارف ان انتوا على الصف التاني من اللايف لوكيشن بتاعك. انا كده بقالي 5 دقايق، دقيقتين وثلاث دقايق اهو. مش عارف في ايه يا جدع، هو كده كده الاوردر ده بره البونص وانا مقفل البونص تمام، بس اوردر يروحني فنستناه. لا لا لا، ربنا يستر ما يكونوش هم دول الخمسه. هو لا ايه ده، لا هو انتوا كام واحد؟ انتوا كام واحد؟ انتوا كام واحد؟ لا 5 مش هينفع للاسف. 5 مش هينفع. احنا جايين 5. انا ماليش دعوه باللي جايين، انا مش هينفع 5. اديك شايف كل حاجه لايف. استنى بقى الدقيقه دي ونكنسل، واني ممكن يروح فاضي. كل ما اتكلم حد يقول لك انا جاي كده، انا بدفع كده، انا بعمل كده. يلا. انتوا عارفين المشكله في ايه؟ ان الذروه راحت. الذروه راحت يا ولدي. آه. يا يلا كنسل الاوردر ده. انا بعرف ايه الذروه راحت، بدوس على الشرطتين اللي هم في الجنب دولت. تعالوا بس نكنسل اوريكم ان الذروه راحت. بصوا. الذروه راحت يا خال. بقول لكم ايه، كده جبرت الساعه 2:30. انا كده كده كنت بصور فيديو. انا هروح فاضي، مش هاخد اوردرات. جالي اوردر في طريقي، جالي ما جاليش، لان هي كده رخمت. انا كده كده محقق البونص من الساعه 12:30 ولا واحده. فيلا بينا ايه نروح. انا مش لاعب الليمبي.
يلا بينا نلتقي تحت المنزل. يلا بينا، جالي اوردر للظاهر. تمام. 11 كيلو ب 88 جنيه، وفي ذروه وبريورتي التلاته. شغلانه هم والله. بس انا كده كده في طريق، انا كنت مروح فاضي. يلا بينا نخلص الاوردر ده في السريع، عشان ايه؟ بدأ اخد لي 88 جنيه بدل ما اروح فاضي. احسن من ما فيش. طب هتعمل ايه طيب؟ الساعة 3 الا تلت. يلا بينا يلا. 221 كيلو من تحت البيت لتحت البيت. على كام؟ اوبا، 2533. رضا. بس طبعا ده اخر اوردر اهو. بس طبعا في ال 115 البونص اللي هو بتوع الخمس رحلات. وفين البونص اللي قبليه؟ وفي 165 جنيه بونص اللي هو الأولاني. النهاردة 15 مارس بعد غلو البنزين. رضا مش وحش يعني. 2533 شغال. رضا الحمد لله. 2500 جنيه الساعة حاليا 3 بالظبط. أنا اللي أخرني إن الدنيا استهبلت، عايز أشوف لي أي أوردر يروحني، وصورت فيديو في مدينة نصر. تمام. استنوا كده أما أشوف. 2533 على 221 كيلو، 11 جنيه 45 قرش. رضا أهو كسرنا ال10 جنيه النحس. تمام. نحس بشوية فرق البنزين دوت اللي غلي. هو يعني بصوا يعني 11 جنيه ونص، مش الواو، بس الحمد لله أحسن من 10 جنيه. تمام. الحمد لله رضا. النهارده أوبر كله. تمام. اندفايفر اوردراتها زي الزفت. تمام. دي يا جدع، ده الاجره مضروبه في 1.7 في دي. تمام. وبيجيب لي الكيلو اقل من 10 جنيه. انا مش عارف ازاي، بس هو ده الاستهبال اللي احنا فيه. حاول تحمي نفسك يا باشا. اللي انا بعمله مش صعب. تمام. واديني بفصل لك كل حاجه. انت اللي هتحمي نفسك، ولا شركات ولا اي حاجه اللي هتحميك. تمام. انا عايزك ما تقولش البنزين غلي انا هبطل الشغلانه. والله لو عندك شغل تاني يديك مرتب فوق ال 12000 جنيه، امين. انا لو لقيت شغلانه تديني 15 ولا 20000 جنيه في الشهر، هسيب اوبر واخليها شغل ايه تفريحي. تمام. اللي هو مشوارين 3 4 في اليوم، اجيب مصاريفي وشكرا، او اجيب بنزين العربيه وشكرا. لكن طول ما عندناش غير اوبر، يبقى نحاول نحمي نفسنا على قد ما نقدر. انا بحاول اساعدك على قد ما اقدر، فاهمني؟ يعني والله مش وحش. الحمد لله. رضا. لو عندك بقى اي سؤال، تمام، اكتبه لي في الكومنتات. وشوف عايز تكتب عيلة بابا المجال، عايز شوف انت عايز تكتب ايه. تمام. اللي يجي منك حلو. وما تنساش اللايك بقى يا باشا. وخلي بالكو 62% احصائيات اليوتيوب بتقول لي ان 62% من اللي بيتفرجوا عليا مش مشتركين. عيب يعني. عيب لما اليوتيوب يقول لي 62% مش مشتركين. اشترك يا باشا. اشترك عشان يوصل لك اشعار بكل جديد. يلا نلتقي الفيديو القادم. سلام.